كما قال عوض بن الأحوص: فلا تسألي واسألي عن خليقتي. والإحالة هنا من الحيوان للجائز، والاختيارين للأخفش، فتعريف اللغة العربية الأصل جائز. فلماذا من ديوان الشاعر يجب أن الإحالة تكون من ديوان الشاعر؟ نعم. نعم. يعني لماذا ما استفدت من ديوان الشاعر نفسه؟ لم تستفيد من المراجع الأساسي. وهكذا كل الأبيات التي ذكرتها كلها أكثرها من كتب أخرى، فينبغي أن نرجع المراجع إن شاء الله. السؤال الثاني: أنت ذكرت أساليب المعاني، وقد أحدت كل الأساليب في هذه السورة القرآنية، وشهيد كل الأساليب. نعم، في المعاني. تركت هذا؟ لا، ما تركته. لم تركت. نعم. شكرا جزيلا أيها الأستاذ الكريم على هذا التلخيص النافع، وفعلا يعني المناقشة